به حذر المجلس العشائري في البصرة الحكومتين المحلية والمركزية من غضب الأهالي والمتظاهرين، عدا ما يحصل إنذارا نتيجة المعاناة المتراكمة على أبناء البصرة. وقال المجلس في بيان أن العراق غدا ممزقا متفرقا، لأن تركيا تقطع عنه الماء وإيران تتفضل عليه بماء مج حتى لا يصلح للحيوانات، وأناس تتظاهر للقمة العيش، وآخرين يلقون حتفهم لأنهم يصرخون بوجه الظالم، وآخرين يقبعون في المستشفيات لأنهم أصيبوا بالمظاهرات، مشيرا إلى أن أكثر من 50% من سكان البصرة باتوا يشكون البطالة، فيما رفض المجلس تصريح قائد عمليات البصرة حول اتهام المتظاهرين بأنهم مسلحون، واعتبره محض افتراء، مشيرا إلى أنه إذا كان هناك مسلحون هم يحملون السلاح غير المرخص، فهل عجزت الدولة عن اعتقالهم؟